دابا غادي نشوفوا لي زيدونتيتي ريماركابل اللي هما المتطابقات الهامه دي كا دو ديفلوبمون اي دو فاكتوريزاسيون. دونك من هادوك الحالات اللي كنخدموهم ديال الديفلوبمون وديال لا فاكتوريزاسيون كاين هاد الحالات اللي غنشوفوا ديال لي زيدونتيتي ريماركابل. هما في الحقيقه ممكن نصوبوهم غير راسنا، يعني نخرجوهم من راسنا، ولكن من الافضل لان كنتلقاوهم في الحساب بزاف في لي كالكول بزاف، من الافضل اننا نحفظوا الريزولطا ديالهم، لو ريزولطا فينال ديالهم. غنعطي ان اكزومبل باش تفهموا اشنو كنقول. مثلا الا درنا a plus b لو تو او كاري، هادي شنو كنعنيو بها؟ غادي نوريها مره واحده، ولكن حنا في هاد الشيء اللي غنفسروا دابا خاصنا نحفظوا غير الريزولطا فينال ديال هاد الشيء، ولكن حنا الان غنديروا الديفلوبمون باش نشوفوا شنو غتعطينا. دونك او كاري ça veut dire a plus b fois a plus b fois le même la même expression. donc a plus b حيت اي حاجه كنديروها او كاري ça veut dire que هذا غيتضرب في نفسه multiplié par a plus b. وهذه غنطبقوا في هذيك القاعده الثالثه اللي كنا شفنا ديال الديفلوبمون اللي كتقول غنضربوا هذا في هادو بجوج ومن بعد نضربوا هذا في هادو بجوج، وغادي تعطينا a fois a au carré plus a fois b plus ab plus b fois a plus ab حتى هي ba هي ab plus b fois b b au carré. donc égale a au carré plus ab plus ab c'est 2ab plus b au carré. دونك الريزولطا فينال هو هذا. حنا ما غنبقاوش دائما فين ما نلقاو شي وحده بحال هكا كتشبه ليها نبقاو نديروا هاد الخدمه كلها، لا، غادي نمشيو من هنا مباشره غنمشيو لهنا. دونك فين ما نلقاو بحال هادي نعوضوها بهادي. شنو تيوقع لواحد مجموعه من التلاميذ كيقول a plus b au carré قال a au carré plus b au carré وكيسكت a au carré plus b au carré. لا، خطأ. هذيك فين كتكون في a b a fois b au carré a fois b au carré هي اللي كنديروا ليها a au carré fois b au carré. هذه لان كيمولتيبليي، ولكن هذه بلوس سي اون ايدونتيتي ريماركابل اللي كتسوى هذا في هذا وكتعطينا هذا الشيء ومن بعد كتعطينا هذه. دونك شنو فيها a au carré وفيها b au carré وفيها 2ab. هاد 2ab ما خصهاش تنسى، الا نسيناها الجواب كيكون خطا. دونك قلنا هاد لا بروميير ايدونتيتي ريماركابل هي a plus b au carré ايغال a au carré plus 2ab plus b au carré. نعقلوا عليها مزيان، يعني ديما هاد العدد الاول كيكون au carré والعدد الثاني حتى هو كيكون au carré، ولكن كيكون عندنا 2 fois a fois b 2 fois a fois b جوج من هذا مضروب في هذا 2 fois a fois b. هاد لو تيرم هذا ما خصناش نساو، مهم بزاف، ولا تنسى راه يعني الجواب خطا. هذا ملي كتكون عندنا بلوس هنايا. دونك هذه ليدونتيتي ريماركابل الاولى. نشوفوا الثانيه حتى هي كتشبه ليها بلا ما نديروا الديفلوبمون ديالها، راه هي كتمشي بنفس الطريقه. هي a moins b لو تو au carré ايغال a au carré. هاد المره موان عوض بلوس غتكون موان 2 ab plus b au carré. هذه المتطابقه الهامه الثانيه، سي ليدونتيتي ريماركابل الثانيه. دونك باقي لنا الثالثه نديروها حتى هي a moins b facteur de a plus b égale a au carré moins b au carré. دونك عندنا ثلاثه خاصهم يتحفظوا باركور. بحال هادشي يعني كنقولوا ملي نلقاو شي وحده بحال هادي ما نمشيوش نبداو نضيعوا في الوقت ونديروا a plus b fois a plus b ونبداو نضربوا نديروا في الديفلوبمون. سي اون بيرت دو طون. بحال الا قلتي شي تلميذ في الابتدائي مثلا 8 في 9 8 في 9 راه هي 8 زائد 8 زائد 8 9 المرات، ولكن في ضياع الوقت اش غايقول لك؟ يقول لك انا راه حفظت جدول الضرب 8 في 9 راه هي 72 مثلا. دونك كاين شي حاجات كيتحفظوا علاش باش نقتصدوا في الوقت ملي نكونوا كنحسبوا. دونك ملي نلقاو بحال هادي اوتوماتيكمون غادي نكتبوها بحال هكا، ملي نلقاو بحال هادي اوتوماتيكمون نكتبوها بحال هكا، ملي نلقاو بحال هادي كنكتبوها بحال هكا. غير اللي خصنا نفهموا راه بارفوا كيعطيونا هادي وحنا كنكتبوها هكا سي ان ديفلوبمون هذا، لان هذا سي ان برودوي. علاش برودوي؟ حيت a plus b fois a plus b. دونك حولناه لون سوم. دونك شنو درنا لو ديفلوبمون اللي هو النشر. حتى هادي الا عطاونا هاد لا فورم هادي وحنا كتبناها بحال هكا راه درنا ان ديفلوبمون.
عطاونا هادي سي ان برودوي هنايا وكتبناه هنا بحال هكا سي ان ديفلوبمون. كاين العكس، كاين تمارين فيهم العكس، يعطيوها لك سو فورم دون سوم وحنا خصنا نرجعوها على هذا الشكل هذا. الا رجعناها على هذا الشكل هذا غنكونوا درنا لا فاكتوريزاسيون اللي هي التعميل. دونك هادو كيخدموا لينا في لي دو سونس، اما يعطيونا بحال هذا الشكل وحنا كنكتبوه بحال هذه الاشكال وكيكون هذا ديفلوبمون، ولا كيعطيونا بحال هذه الاشكال وحنا كنعاودوا نكتبوا سو فورم دان برودوي. غتكون ديك الساعه لا فاكتوريزاسيون. غادي نمشيو لان اكزامبل باش نفهمو مزيان. هاد الشيء هذا خصو يكون في الذهن، يكون في يعني محفوظ باغ كور وما فيهش الخطا. الا تحفظ مزيان صافي ملي كنمشيو للتمرين كنطبقوه مزيان. حيت هادي دابا لاش كتشبه؟ راه كتشبه لهادي، هاد الكتبه هادي كتشبه لهادي، هي ا بلس بي او كاري. ا هو اكس و بي هو 2، دونك هادي كتشبه لهادي. دونك حنا غنفصلوها بحال هكا، غادي نخدموها بحال هاد الشكل هذا. دونك شكون هو الا؟ شكون هو اللي كيلعب الدور ديال ا؟ عندنا هو الاكس. دونك الا قلنا ايكال ا او كاري غادي نكتبو ايكال اكس او كاري، حيت هذا هو هذا عندنا في هذه الحاله. ومن بعد عندنا 2 ا بي. دونك هاد 2 ديما ديال المتطابقه كاين 2 ا فوا بي. شنو هي ا فوا بي؟ هي هذا الاول في الثاني، دونك هذا في هذا. دونك اكس فوا 2، دونك 2 فوا اكس فوا 2. يلا دابا خدمتها بهذا الشكل هذا. 2 ا بي هي 2 فوا اكس فوا 2، هي هادي. عاد بلس بي او كاري. شكون هو بي هنايا؟ هو 2، دونك غتولي عندنا بلس 2 او كاري. بحال هكا خصنا نكتبوها. ومن بعد غادي نخرجوا اللي ممكن لينا نصاوبوه. اكس او كاري بلس 2 فوا 2 4 اكس بلس 2 او كاري صافي 4. ودابا صافي ما يمكنش لينا مازال نزيدو نصاوبو، لان هذا ما يتجمعش مع هذا، هذا ما يتجمعش مع هذا لان ما فيش الاكس. دونك هادو كلهم حدود اللي ماشي متشابهين، ce sont des termes qui ne se ressemblent pas. donc ça va rester بحال هكا. لا لو ريزولطا فينال ديالها هو هذا. دابا غادي نمشيو ليدونتيتي ريماركابل الثانيه، المتطابقه الهامه الثانيه اللي هي ا موان بي او كاري قال ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. اول حاجه نقول لكم ردوا البال، موان ومن بعد بلس، ما نقولوش هنا موان. لا، كاين بعض التلاميذ كيتلفوا كيديروا هنا موان. لا، كاين موان مره واحده هي موان 2 ا بي. دونك ا او كاري وهنا بلس بي او كاري وكاينه موان 2 ا بي. هذه هي المتطابقه ديالنا، كتشبه لهذه اللي عندي كتبتها هنا بالاحمر. وغادي شكون هو اللي كيلعب الدور ديال ا هنايا؟ هو 3 اكس، والدور ديال بي هو 1. دونك الا قلنا ايكال ا او كاري دونك صافي 3 اكس انتر بارونتيز او كاري. دونك بحال هكا 3 اكس لو تو او كاري، حيت هذا هو كله هو ا. دونك ا او كاري هي 3 اكس لو تو او كاري. موان 2 ا بي، موان 2 نكتبو موان 2 هي الاولى. ودابا ا بي شكون ا؟ هو 3 اكس، دونك فوا 3 اكس بحال هكا فوا بي اللي هو 1 فوا 1. ومن بعد بلس بي او كاري. شكون بي؟ بي هو 1 عندنا هنا، دونك بلس 1 او كاري. دونك لاحظوا كاين هنا موان وكاين هنا بلس. دابا غادي نخرجوا 3 au carré fois x au carré. Donc 3 au carré ça fait 9, ou x au carré ça fait x au carré. Donc 9 x au carré. Voilà. Moins 2 fois 3 هنايا fois 1. ديما الأعداد كيمشيو مع بعضهم في عملية الضرب. 2 fois 3 fois 1 ça fait 6. 6x moins 6x plus 1 au carré égale à 1. دونك ريزولطا فينال ما نقدروش مازال نزيدو نجمعوا هادشي، لان هذا فيه اكس او كاري وهذا فيه اكس وهذا ما فيه والو. دونك غادي يبقى لينا الجواب ديالنا النهائي هو هذا. ليدونتيتي ريماركابل الاخرى اللي هي ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي ايغال ا او كاري موان بي او كاري. هي هادي فوالا. دونك نديرو بحالها. هي عندنا 3 موان ا فاكتور دو 3 بلس ا. كتشبه لهذا الشيء، عندنا هنا موان وهنا بلس. ها هي موان بلس، ماشي مشكل الا كان بلس هو الاول عاد موان هو الثاني، غير المهم يكون هذا العدد هو هذا وهذا العدد هو هذا، يعني الاعداد نفسهم كيتكرروا. غير الا كان هنا موان يكون هنا بلس، ولا كان بدينا بلس يكون هنا موان، ماشي مشكل. دونك ايغال ا او كاري موان بي او كاري. شكون هو ا عندنا في هذه الحاله؟ هو هاد 3. دونك غادي نقولوا 3 او كاري moins a au carré.
égale 3 au carré égale à 9 donc égale à 9 moins a au carré وغنكونوا كملناه ثلاث. غنعطي وحده هاد المره فيها لا راسين كاري بالنسبه للتلاميذ اللي باقي ما قراوش لا راسين كاري ما يشوفوهاش هاد ليكزامبل هذا يحبسوا غير عند هذا واللي شافوها حيت كاين اللي كيكونوا شافوا في السنه الثانيه في الخرد العام لي راسين كاري ولا كيكونوا شافوهم في بدايه العام ديال السنه الثالثه دونك اللي توت فاصون اللي عارف لا راسين كاري يشوف هاد ليكزامبل ما عارفش بلاش. دونك لا درنا باغ اكزومبل x moins racine carrée de 5 ودرنا facteur de x plus racine carrée de 5 نقدروا نديروها égal دونك هذا au carré moins هذا au carré لان كتشبه هاد ليدونتيتي هادي دونك égal x au carré moins racine carrée de 5 au carré égal x au carré moins شنو قلنا على au carré مع la racine carré كيمشيو كيبقى غير هاد 5 هذا بوحدو دونك موان 5. الوغ دابا في هاد ليكزامبل غادي نمشيو من اون سوم عندنا اون سوم اون فا لا ترانسفورمي اون ان برودوي. Ce qu'on va faire c'est factoriser cette expression algébrique. Alors ملي كنجيو نديرو لا فاكتوريزاسيون ديالها نورمالمون فاكتوريزي اما كنقلبوا على ان فاكتور كومان الا كاين ملي كنجيو نشوفو هنا ما غاديش نلقاو ان فاكتور كومان. علاش؟ لان هنا كاين اكس هنا ما كاينش هنا كاين 3 مي هنا ما كاينش دونك ما كاينش عندهم شي حاجه اللي نقدروا نعملوا بها في هذه الحاله هذه وكتكون فيها او كاري هاد ليكسبرسيون فيها شي حاجه او كاري. في هذه الحاله ملي ما كيبانش لينا ان فاكتور كومان داك العامل المشترك كنحاولوا نستعملوا لي زيدونتيتي ريماركابل. كنشوفوا هذه اش من ريزولطا في هاد الثلاثه اللي هنا حيت هادو هما ديال لي زيدونتيتي ريماركابل. دونك شكون في هاد الثلاثه اللي كيشبه لهادي اللي شكون اللي فيه ثلاثه ديال لي تيرم 3 تيرم وفيه بلس بلس دونك هذا فيه موان وفيه غا 2 تيرم هذا فيه 3 تيرم ولكن فيه موان هذا فيه 3 تيرم وفيه بلس بلس دونك غادي تكون كتشبه هذا كتشبه لهاد ليدونتيتي ريماركابل الاولى. دونك باش يمكن لينا نكتبوها على هاد الشكل هذا خصنا ما امكن نبينوا هاد ا او كاري و 2 ا بي و بي او كاري خصنا ولا بد هادشي نبينو. دونك سي سكون فا فير تو سويت دونك ايغال ما غاديش نقولوا هادي سميتها ا باش نبقاو غادي بايغال بحال هكا. دونك اش غنديرو ا او كاري راه هو هاد اكس او كاري دونك ما عندنا ما نغيروا في هادي مزيان. هاد 9 اللي كاين هنا خاصها تكون سو فورم دان نومبر او كاري واحد العدد اس 2 دونك 3 كنعرفوه هو 3 باردون 9 كنعرفوه هو 3 او كاري نكتبوه. دابا هنا في الوسط ديالو خص تكون عندنا ديك 2 ا بي دونك 2 ديال اللي كاينه في ليدونتيتي هي 2 فوا ا فوا بي. شكون ا و بي هنايا كيبان لينا ا هو اكس و بي هو 3 دونك خاص تكون اكس فوا 3. نشوفوا واش هاد البرودوي هو هاد سي اكس اللي عندنا هنايا 2 fois 3 ça fait 6x هو هذا اللي عندنا في التمرين. دونك سي بون مادام هاد الكتابه هادي قدرنا نكتبوها بحال هكا اذا راه فعلا كتشبه ليدونتيتي ريماركابل الاولى واللي فيها ا بالنسبه لينا دابا ا راه هو اكس و بي راه هو 3 وغتصبح لينا اكس بلس 3 يعني ا بلس بي اكس بلس 3 لو تو au carré. Donc, l'expression algébrique A, et on peut l'écrire de cette forme. Donc, normalement, on a la factorisation. On a factorisé cette expression algébrique en utilisant l'identité remarquable A plus B au carré égale à A au carré plus 2AB plus B au carré. Nous avons l'expression algébrique B qu'on doit factoriser. Elle est écrite avec une soustraction et une addition. On doit la transformer en un produit, c'est-à-dire on va factoriser. On dira la même chose. هنا غادي نستعملوا l'identité remarquable parce que ما كاين حتى شي فاكتور كومان عندهم كاملين ما كاينش نهائيا. غنقلبوا غنلقاو هنا 20 25 4 دونك ما كاينش شي عدد اللي عندهم عامل مشترك
الاكس ما كاينش فيهم كاملين، دونك ما كاينش قضيه ديال العامل المشترك ما كتطرحش هنا. دونك غادي نمشيو ليدونتيتي روماركابل. هاد الريزولطا هذا لمن كيشبه في هادو بثلاثه بهم، واش كيشبه لهادي اللي فيها بلس بلس و 3 تيرم، ولا هادي اللي فيها موان بلس وفيها 3 تيرم، ولا هادي اللي فيها 2 تيرم وفيها موان. دونك كيبان لينا هنا عندنا موان وعندنا بلس، دونك غتكون كتشبه لهاد الثانيه باينه. دونك اش غنديرو؟ غنحاولوا نكتبوها سو فورم دو واحد العدد يكون أس 2 au carré, c'est-à-dire un nombre au carré. وهنا عاوتاني يكون عندنا un nombre au carré. وهنا يكون موان 2 فوا هذا في هذا، دونك دو نومبر يكونوا هنا كيضربوا. دونك خصنا نفصلوها، ولا بدا نفصلوا هذه، نفصلوها على هذا الشكل هذا. الا ما قدرناش نكتبوها بهذا الشكل هذا راه ما يمكنش لينا نستعملوا هاد ليدونتيتي روماركابل ونديروا هاد لا فاكتوريزاسيون. دونك شنو كيبان لينا هاد 4 اكس او كاري؟ ما عندناش ان نومبر لو تو او كاري، عندنا غير اكس بوحدو اللي او كاري، ولكن هاد الكاد كنعرفو هو 2 او كاري. دونك نقدروا نكتبوا 2x le tout au carré, parce que 2x au carré c'est 2 au carré ça fait 4 et x au carré ça fait x au carré. donc هادي راه هي هادي تماما. وهاد 25 كنعرفوه، 25 c'est un carré du nombre 5, donc on peut écrire tout simplement 5 au carré. وهنا غيكون عندنا بيان سور دو فوا هذا. دابا بان لينا شكون هو الا عندنا هو 2x، هاد الا هذا، و بي شكون هو 5. دونك خص يكون هنا عندنا 2 فوا 2x فوا 5. نشوفوا واش غنخرجوا في هذا العدد اللي عندنا هنا. دونك 2 فوا 2x فوا 5 بحال هكا. واش هذا هو هذا 2 فوا 2 صافي 4، 4 فوا 5 صافي 20 x، هي هذه. دونك مزيان، هادشي اللي عندنا هنا هو هذا تماما. وفي هذه الحاله نقدروا نكتبوا، دابا عرفنا بلي هو 2x و بي هو 5، وهي راه غتكتب على هذا الشكل هذا. دونك غنكتبوا 2x موان، اتونسيون باسكو كاين الموان، ليدونتيتي ماركابل فيها موان، موان 5 لو تو او كاري. دونك هاد ليكريتور كانت ديفلوبي، دابا ولات فاكتوريزي باسكو كانت سو فورم دون سوم، وهنا رجعنا سو فورم دان برودوي. شنو هو البرودوي؟ هو هذا مضروب في راسو لان او كاري. دونك هذا سي ان برودوي et donc on a fait la factorisation à l'aide de l'identité remarquable numéro 2. Voilà. Regardons cet exemple. Donc on doit toujours faire la factorisation, يعني خصنا نديرو التعميل. Et il n'y a pas un facteur commun. Donc غادي نشوفوا les identités remarquables. كيبان لنا هاد ليكريتور هادي كتشبه بيان سور لهاد الثالثه، كتبان كتشبه ل a au carré moins b au carré. و a au carré moins b au carré راه هي a moins b facteur de a plus b. دونك هذا سي لا فاكتوريزاسيون ديال هادي. وهادشي اللي خصنا نبينو، غير هنا ما عندناش شي حاجه او كاري، ما كتبانش لينا تما. هادشي اللي خصنا نحاولوا نديروه. دونك خصنا نكتبوا شي عدد يكون عندنا او كاري موان، ديجا هنا عندنا y او كاري غادي يبقى دونك بحال هكا، ولكن هذا خصنا نكتبوه او كاري باش تكون كتشبه لهاد ليكريتور هادي اللي هنا. دونك 36 c'est un carré du nombre 6, c'est le carré du nombre 6. Donc on peut écrire 36 égale à 6 au carré moins y au carré, et c'est égal donc 6 هو ال a و y هو ال b اللي عندنا هنا في l'écriture en général. Donc غنديرو 6 moins y facteur de 6 plus y. غادي نكونوا درنا لا فاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبرسيون الجبريك. الوغ دابا غنشوفوا هاد ليكسبرسيون الجبريك سويفونت اللي خصنا نديروا ليها لا فاكتوريزاسيون. غير هنايا اللي ما شايفش لا لوسون ديال لا راسين كاري، رجع لا فيديو اللي فيها الدرس ديال لا راسين كاري، يشوفوا مزيان يفهموا مزيان، وعادي يمكن ليه يدير معايا هاد ليكزامبل حيت هذا فيه لا راسين كاري. دونك هنا اكس او كاري موان 7 بغينا نديرو لا فاكتوريزاسيون، ما كاين حتى شي فاكتور كومان، ولا جينا نشوفوها نستعملوا هاد لي زيدونتيتي روماركابل غادي تبان لينا يعني كتشبه لهاد ليكريتور الاخرى اللي هي ا او كاري موان بي او كاري، باش يمكن لينا نكتبوها هكا حيت هادو فيهم 3 تيرم، وهنا كاين عاد 2 تيرم وكاينه موان
حتى هنا كاينه موان، دونك كتبان لينا بانها غتمشي مع هذا الشكل هذا. ولكن المشكل هو ان خص يكون عندنا شي عدد او كاري ويكون هنا عاوتاني ان اوتر نومبر او كاري. دونك العدد اللي الاول هو اكس او كاري غادي يبقى ماشي مشكل، موان دابا هذا خص يكون شي عدد au carré. Un nombre au carré égale à 7. Quel est le nombre اللي نديروه au carré égale à 7؟ هذه اللي شفنا في لا لوسون ديال لي راسين كاري، قلنا هو لا راسين كاري دو 7 قريناه. دونك غادي نديرو كنعرفوا بلي راسين كاري دو 7 au carré égale 7. قلنا بان 2 مع لا راسين كتمشي الا كان عندنا لداخل ان نومبر بوزيتيف كيبقى لينا هذاك لو نومبر 7. دونك هذه شفناها في لا لوسون ديال لا راسين كاري. راسين كاري دو ا au carré égale à a إذا كان عندنا a بوزيتيف، إذا كان a un nombre positif. دونك غادي نديرو هاد 7 on peut remplacer هاد 7 par racine carrée de 7 au carré حيت هذا هو 7. دونك غادي نديروها، اللي ما فهمش راه يرجع لا فيديو ديال الدرس باش يمكن ليه يفهم لا راسين كاري مزيان. دونك x carré moins racine carrée de 7 au carré. ودابا ولات عندنا كتشبه مزيان لهاد ليكزامبل اللي هنايا لهاد ليدونتيتي هادي. هذا هو a وهذا هو b. دونك on peut écrire a moins b facteur de a plus b. Donc c'est x moins racine carrée de 7 facteur de x plus racine carrée de 7. وغنكونو درنا la factorisation en utilisant les racines carrées. Alors, je vous propose ce dernier exemple. C'est un exercice. Il vaut mieux arrêter la vidéo pour le faire, bien sûr, vous-même. Et après, vous pouvez regarder la correction. Donc, les questions, on considère l'expression algébrique suivante E. C'est 3x plus 5 le tout au carré moins 4 facteur de 3x plus 5. La première question, c'est développer et réduire E. Donc, on va développer. Deuxième question, montrer que E égale 3x plus 5, facteur de 3x plus 1. Ça, c'est une factorisation de E. Donc, la deuxième question, c'est la factorisation. Troisième question, calculer E pour x égale à 0 et pour x égale à moins 1 tiers. Donc, on va commencer par la première question. دونك كيبان لينا ان هاد ليكسبرسيون جبريك او سي كتضمن واحد ليدونتيتي ريماركابل، وهنا كاين غير واحد ملتيبليكاسيون سامبل. دونك غادي نستعملوا لي زيدونتيتي. هذه الاولى اللي سو لا فورم a plus b le tout au carré égale à a au carré plus 2 ab plus b au carré. دونك غنديروا a au carré اللي هو 3x le tout au carré. اتونسيون هذا كله هو a. دونك 3x au carré بحال هكا entre parenthèses plus 2ab, 2 fois ça. Donc 2 fois 3x fois 5 plus b au carré هي 5 au carré. عاد هنا غنديرو ديفلوبي يعني عادي ديفلوبمون اللي كنعرفو. دونك موان هنايا موان 12 4 fois 3 c'est 12x و موان 20. علاش؟ حيت 4 fois 5. دونك هنا غتعطينا هادي 9x au carré plus 2 fois 3, ça fait 6. 6 fois 5, ça fait 30x. Donc, plus 30x plus 25, il y a dit, moins 12x, moins 20. D'abord, on les termes qui se ressemblent. Donc, هذا ما عنده حتى شي واحد فيه الx au carré. Donc, غادي يبقى 9x au carré. غادي ناخذوا هذا وهذا. Donc, 30x moins 12x égale 18x. Donc, غنديرو الحساب ديالها وتعطينا 18x plus 25 moins 20. Donc, تعطينا plus 5. وغنكونو كملنا. attention هنايا كاين واحد plus سيتو. Donc, plus voilà et plus 5. C'est bon. هذا هو الديفلوبمون ديال هاد l'expression E. غنمشيو لا كيسيون الثانية. Alors, maintenant, on va essayer de factoriser l'expression E. Ou quand on dit factoriser, ça veut dire qu'on doit chercher un facteur commun. Et là, on a deux termes. هاد الموان ديما ردوا بالكم. الموان والبلوس هما اللي كيفرقوا لينا لي تيرم. دونك عندنا هذا لو بروميير تيرم هو هذا، وعندنا الموان كتفرق ما بين هاد لو تيرم وهاد لو دوزيام تيرم. ها هو لو دوزيام تيرم هو هذا.
دونك هاد لي دو تيرم اللي كاينين في ليكسبرسيون او خاصنا نشوفوا واش عندهم شي فاكتور كومان. كيبان لي شي حاجه كتشابه 3x بلس 5 3x بلس 5 غير هنا كاين او كاري. شنو هي معنيت او كاري؟ معنيتها 3x بلس 5 نكتبوها فاكتور دو لوي ميم، فاكتور دو 3x بلس 5. هذه هي او كاري اللي كنعرفوا حنا محتاجين نكتبوها على هذا الشكل هذا. علاش؟ لان بغينا نجبدوا لو فاكتور كومان. عاد موان 4 فاكتور دو 3x بلس 5. دونك اش كيبان دابا؟ ولا عندنا دو تيرم هذا وهذا باردون، وبجوجهم فيهم واحد 3x بلس 5 كيتعاود. هذا هو لو تيرم، لو بروميير تيرم، هذا بروميير تيرم، وهذا دوزيام تيرم. غير هذا فيه هاد 3x بلس 5 وهذا تا هو فيه 3x بلس 5. Donc on continue, on va factoriser avec 3x plus 5, c'est le facteur commun. Donc facteur 2. Là, le premier terme, il est multiplié par lui-même. Donc 3x plus 5. حتى شنو كنديروا في هاد الفاكتوريزاسيون؟ كناخذوا لو فاكتور كومان وكنحطوه ملي كنحلوا لا بارونتيز ولا الكروشي، كنقولوا فاش مضروب في هاد لو بروميير تيرم هذا، فاش مضروب هاد 3x بلس 5 مضروب في 3x بلس 5. دونك خصنا نكتبوا 3x بلس 5 موان، وهنا فاش مضروب هذا مضروب في 4. دونك نديروا موان حيت عندنا موان 4. دونك موان 4 بحال هكا خصنا نديروا الفاكتوريزاسيون ديالنا. كنبغي نفسرها الكلام بحال دابا ديال الاولى اعدادي ولا دابا باش تسهل عليهم شويه. كنقول لهم ملي كيبان لينا الفاكتور كومان وكناخذوه كنكتبوه، كنحيدوه من هنا وكنحيدوه من هنا وكنكتبوا اللي بقى، العمليه اللي بقات 3x بلس 5 كونتر بارونتيز موان 4 هي هذه، حيت حيدناه من هنا وهذا وحيدناه حتى من هنا، يبقى لينا هذاك الشيء اللي بقى خصنا نكتبوه بالعمليات ديالو. دونك هي هذه. ودابا غادي نحاولوا نبسطوا هذا الشيء اللي هنا. دونك 3x بلس 5 فاكتور دو، نقدروا نحيدوا لي بارونتيز هنا 3x بلس 5 موان 4 3x بلس 5 donc 3x plus 5 facteur de 3x plus 5 moins 4 ça fait plus 1. C'est ce qui est demandé dans la question 2. Montrer que l'expression E égale 3x plus 5 facteur de 3x plus 1. Alors pour la troisième question, on doit calculer E pour x égale à 0. Ça veut dire on remplace x par 0, par le nombre 0. غير نكونوا شي شويه هنا نكونوا ذكيين حيت او هي هذا الشيء كامل ولقيناها في لا كيسيون 2 كتساوي هذا الشيء بلا فاكتوريزاسيون. دونك نفكروا مزيان اشنا هي ليكسبرسيون، واش هذه ولا هذه اللي غتكون كتقتصد لينا الوقت وما غيكونش حتى صعيبه في الحساب. دونك الا جينا نغومبلاسيو هنا كيبان ليا كاين او كاري وكاين هنايا دو تيرم موان 4 وهذا الشيء، دونك كتبان شويه ان بتي بو كومبليكي. مي هنا الا جينا نغومبلاسيو هنا غتكون يمكن بلو فاسيل. يلا نجربوها ونشوفوا. دونك سي اون غومبلاس اكس بار 0 حيت راه هي هذه تماما هي اللي كنا بيناها في لا دوزيام كيسيون. دونك غنقولوا او ايغال جو غومبلاس بار 0 هنايا، دونك غادي نقولوا 3x بلس 5 نعاود نكتبها ماشي مشكل 3x بلس 1 égal, si je remplace par 0, تعطيني 0, donc 5. 5 fois, 0, 3 fois 0, 0, 1 fois 1, égal 5. شحال جات سهلة، donc ما فيهاش مشكل. دابا غنمشيو pour x égale moins 1 tiers. حتى هي كتبان إلا غومبلاسينا في هادشي غتكون هنا في هاد الحالة كاع بهذا غتكون تري كومبليكي، ولكن هنايا غتكون مزيان. alors E هادي premier cas. D'abord, deuxième cas. E égale, je remplace par moins 1 tiers. Ça fait 3 fois moins 1 tiers. Donc 3 fois moins 1 tiers plus 5. Facteur de 3 fois moins 1 tiers plus 1.
غادي تعطينا 3 fois moins 1 tiers c'est moins 1. حيت 3 مع 3 on peut simplifier تبقى لنا moins 1 plus 5 facteur de 3 عاوتاني تمشي moins 1 plus 1. هنا عطاتنا moins 1 plus 1 غتعطينا 0 parce que ce sont deux nombres opposés. وهنا غتبقى 0 fois 4 ça fait 0 donc 4 fois 0 égale 0.